بسم الله الرحمن الرحيم. ما رضاء الله إلا برضاء الوالدين. الأسعد بن حسن، مترشح عن دائرة الشحيمات القبلية، معتمدية السواسي، ولاية المهدية، 42 سنة، عامل استقبال بنزل. إن شاء الله من أهم البرامج الموجودة في أهم النقاط الموجودة في البرامج الانتخابية متاعي، هي أهم حاجة باش نبدأ بها توفير يعني مواطن شغل للشباب الموجود في المنطقة. تعرف اللي الشباب متاعنا معناها طريق الانحراف سهل جدا، معناها بسبب انه نفتقدوا في البلاصة متاعنا دور شباب، دور ثقافه، يعني باش التلميذ خارج اوقات الدراسة يكون موجود فيها ويتعلم ويتثقف احسن من اللي يكون معناها خارج الاطر هذه. ثانيا، سواسي بصفة عامة ومنطقة الشحيمات القبلية بصفة خاصة هي منطقة فلاحية، يعني 100%، الناس الكل معناها تعيش من القطاع الفلاحي في الشحيمات، اللي هي باش تكون من اهم البرامج نتاعنا ان شاء الله تطوير القطاع الفلاحي في المنطقة. هذاك معناها باش ان شاء الله باش يكون من اهم الاولويات نتاعنا في البرنامج الانتخابي. ثالثا، يعني في منطقة الشحيمات ثم برشا ناس من ذوي الاحتياجات الخاصة، ثم برشا ناس زاد يعني محدودي الدخل، ان شاء الله باش نعاونوهم باش يوصلوا اصواتهم للسلطات المعنية ونساندوهم ونكونوا معاهم حتى لين يوصل صوتهم، حتى لين يتم النظر في الوضعية نتاعهم. فهمتني؟ باهي، بالنسبة للشباب، نداء للشباب، نداء للشباب نتاع الشحيمات القبلية، هذه فرصتكم، مصيركم بين يديكم، ان شاء الله تكونوا واعين بالمسؤولية اللي على عاتقكم. هذه فرصتكم باش تقرروا مصيركم بيديكم. يلزمكم تكونوا موجودين في الانتخابات المحلية هذه. هذه فرصة عطاها سيادة الرئيس باش نكونوا موجودين وباش نكونوا معناها فاعلين في المجتمع نتاعنا وباش نقرروا مصيرنا بيدينا، حتى حد ما يقررنا مصيرنا في عوضنا. احنا شباب توا برشا حاجات تتبدل. اذا كان انت تاخذ المبادرة وتمشي تنتخب، هذه فرصتك. برشا حاجات تتبدل للشباب، برشا حقوق ترجع لك، تخليك انت الرجل متاع المجتمع متاعك ان شاء الله. وربي معانا الناس الكل. فخور جدا باني نكون ممثل عن دائرة الشحيمات القبلية، المنطقة اللي تربيت فيها وعشت فيها وباش نعيش فيها الى اخر يوم في حياتي. والسلام عليكم الناس الكل، ميرسي.